أو العافية لو نحكي عن موضوع شائك وهام هو موضوع السعال. لهيك رح قسمه لعدة أقسام. بداية لمحة عامة عن السعال، بعدين الأسباب، بعدين العلاجات. بداية لازم يعرف المريض أنه هو لما بيجي لعند الطبيب يقول له أنا عندي سعال، فهو عم يحكي له العرض وليس المرض. السعال هو عرض لمرض وليس مرض بحد ذاته. الشيء الثاني لازم يعرفه المريض أنه هذا العرض اللي هو السعال هو نعمة وآلية دفاعية وليس نقمة. نعمة لأنه وظيفته الأساسية للسعال هي حماية الطرق التنفسية من مشاكل أكبر مثل المفرزات اللي بتيجي من جسم الإنسان أو اللي بتيجي بسبب وجود إنتانات فيروسية جرثومية أو حتى فطرية. وظيفته منع المخرجات من أنها تأذي جسم الإنسان مثل الغبار مثل الدخان. فلهيك هو آلية دفاعية. هالآلية الدفاعية هي عبارة عن منعكس بالأساس. هالمنعكس معقد جدا، بيبدأ من مستقبلات بالرئة، مستقبلات بالحنجرة، مستقبلات حتى موجودة بالإذن، مستقبلات موجودة بالعون، تعطي رسائل. هذه الرسائل بتوصل للمراكز العليا بالدماغ، المراكز العليا بالدماغ بترجع تعطي أوامر. هذه الأوامر توصل لعضلات الحنجرة وعضلات البلعوم وعضلات الصدر لتنفيذ ضغط هائل بيؤدي للسعال. هذا الضغط الهائل قوته بتوصف بأنها مثل ضربة لاعب تنس مثلا نادال بالإرسال. فهو منعكس هام جدا، معقد جدا. ممكن يكون هذا سعال إرادي الإنسان، ممكن يكون هذا فعل إرادي السعال يحرضه الإنسان حول تنظيف الحنجرة أو تنظيف إحساس موجود عنده بالبلعوم. فعرفنا أنه عرض وليس مرض وهو آلية دفاعية. نستنتج من هدول الصفتين أنه وظيفة الطبيب ليس علاج السعال، وظيفة الطبيب هي علاج المرض الذي أدى إلى السعال وكشف وعلاج المرض الذي أدى إلى السعال. هلا بننتقل للشغلات اللي ممكن يسألنا عنها الطبيب لما نحن بنقول له نحن عنا سعال. بداية رح يسأل الطبيب عن بداية السعال، تواتره، ايمتى تبلش، شو الشغلات اللي بتحرضه، نهاري أكتر ليلي أكتر، يا ترى بزيد بالبرد، بزيد بالتعرض للغبار، السعال جاف ولا معها بلغم، الأعراض المرافقة القريبة، في ضيقة بالنفس، في صعوبة بالبلع، في ألم بالبلعوم، في عطس، في احتقان بالعيون، في ألم بالأذنين، في صداع. بعدها رح يسأل عن أعراض جهازية تانية مثل الحمى، الحرارة، نقص الوزن. رح نخصص بعض الأسئلة للصفات الأهم للسعال. ممكن يسأل والله يا ترى السعال كان معه دم لما طلع فترته الطويلة هي، يا ترى ترافقت بنقص وزن ومثل هالأشياء. رح يسأل عن مهنة المريض، رح يسأل عن الأمراض المزمنة الموجودة عند المريض، الأمراض القلبية، الأمراض الصدرية، الأمراض العصبية، لأنه كلياتها ممكن تؤدي للسعال. رح يسأل كمان عن مشاكل المعدة إذا في حرق بالمعدة. رح يسأل عن الأدوية اللي بياخذها المريض، لأنه في أدوية كمان بتزيد السعال أو بتحرض السعال. ورح يسأل عن المهنة. في مهن يتعرض الإنسان فيها للغبار للمخرجات بشكل دائم. هاي القصص كلياتها رح يسألها. متى ما الطبيب خلص من الأسئلة هي ممكن بعدها يعمل فحص الجسم كامل بما فيه إصغاء الصدر، وحسب الحاجة ممكن يطلب استقصاءات تانية، صور تتراوح من الطبق المحوري للصورة البسيطة الشعاعية للتنظير، تنظير الحنجرة، لا ممكن حتى تصوير الدماغ. فالفكرة الأساسية اللي بحب توصلكم من الفيديو حاليا إنه نحن أمام عرض وليس مرض، أمام آلية دفاعية مهمتها تحافظ على جسم الإنسان. فما مهمتنا كأطباء إنه نوقفها. وفي توصية عالمية هي دائما بذكر فيها إنه الطفل تحت عمر ال6 سنوات صار ممنوع تثبيت السعال بشكل مطلق، لأنه تثبيت السعال خاصة مثبطات السعال المركزية اللي بتشتغل على الدماغ، عدا عن أعراضها الجانبية اللي ممكن تسببها، لكن هي ممكن تسبب زيادة مفرزات. هذا الشيء بيؤدي لنقص أكسجين لطول فترة المرض، وحتى أنه ممكن الطفل يتحول من مشكلة إنفلونزا عادية صبتنا له السعال فيها لتراكم مفرزات بالرئة، وهذا رح يحتاج لينام بالمشفى مثلا. أتمنى تكونوا استفدتوا بهالشيء المختصر عن فكرة السعال بمفهومه العام. والفيديوهات اللاحقة بإذن الله رح نحكي بشكل مفصل عن الأسباب الشائعة الأشياء عن الأسباب للسعال، بالإضافة للعلاجات الممكنة. شكرا كثير للمتابعة، وانتظروني بالفيديو اللاحق.